بالراحه كده معايا عشان نرد على بعضا من الاشاعات، ولما برد من مصادر وبرد بالتفاصيل المهمه جدا جدا. اولى هذه الاشاعات فجاه خناقه بين عمر كمال ومين من لعيبه وشغلانه، وواحد كتب والله كده قال لك شرايين ايده اتقطعت. يا سبحان الله، ده محاوله انتحار بقى، ده حاول ينتحر الظاهر ولا ايه يعني؟ عادي زي اي حد داخل الحمام زحلق وقع، ايده فيها عدد من الغرز، راح المستشفى الحمد لله خيطها، وعمر بعد بكره موجود. على فكره من تمرين النهارده اللي انتم شايفينه ده، اللي قطع شرايينه ده من تمرين النهارده، قطع شرايينه وبعدين نزل على التمرين. والله العظيم من تمرين النهارده، انتوا بتشوفوه ده من تمرين النهارده، والجديه اللي انتوا شايفينها دي من تمرين النهارده، والحماس اللي انتوا شايفينه ده من تمرين النهارده اهو، اللي قطع شرايينه